السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. اشتركوا بقناتي مال يوتيوب، ما بقى شيء، خلينا ندخل 500 مشترك، وتابعوني حسابي انستغرام، اسمي سجود العراقي. جبت لكم اقوى لاعب واغرب لاعب ببجي موبايل. هنا ساسكت قليلا احتراما وتقديرا لهذا اللاعب الكبير والاسطوره، انه اللاعب الكبير والاسطوره دارجار، اقوى لاعب لبناني حاليا في بوبجي موبايل، وتحدى لاعبين العالم كلها يواجهون هذا اللاعب واسطوره بوبجي موبايل. خليكم على اللقطات وخليكم مع المقطع وتونس. شنو الجلد اللي جلدهم؟ جلد squad بشا وعلي بالدرج، جلدتهم جلد، وشوفوا ال squad الثاني شلون جلدتهم من العمارات. تحياتي لكم، حط like ومتابعة وكسب لاور. لا تدق بعد فيا، لا تدق، لا تدق بعد فيا، لا تدق، لا تدق بعد فيا، لا تدق، اجلب فيني مدوية، لا تدق.